السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العنوان: ما يأتيك بالساهل لا يدوم طويلا. أيها الأستاذ المحترم، أي حاجة جاتك بالساهل ما تدومش طويل، ما غدومش طويلا. ما كما قلنا لكم، هذيك رجال التعليم ان شاء الله الرحمن الرحيم هانتوما وصلتوا، هانتوما بعدا البارح ولا يمكن البارح سميتو جلسات الحكومة مع التنسيقيه. وهذا هاو شوف، كونوا على يقين انكم ان شاء الله الرحمن الرحيم غتنجحوا وما يهمكمش. موت بالجوع، ما تاكلش ما تشربش. انا في عمري نقول لك واحد كانت 6 سنين ولا 7 سنين، كان الوالد عندي الله يرحمه ويرحم والدينا ووالديكم اجمعين، كان في الفوسفات وداروا لي اضراب صحاب الفوسفات خريبكه، داروا الاضراب وطوال الاضراب، ما نقولك شي 5 شهور ولا 6 شهور. اقسم بالله العظيم ان الناس تكفلت بعضياتها، عبره ديال الزرع كيقسموها الجيران بيناتهم، وكابحوا الناس ووصلوا لداكشي اللي بغاو. لهذا يقطعوا اقتطاع، واخا كما قالوا بعض الخبراء وبعض الناس اللي مثقفين وهادي بانه غير قانوني. هادشي تنحصدو اللي خلى سيهم بن كيران، هادشي تنحصدو هو من واحد الجانب. هذوك الاضرابات مثلا غنقول لك الاضراب ديال المقاطعات وديال الموظفين ديال المقاطعات ما عندها معنى، بسالو كاع. تتلقى بنادم داير اضراب في المقاطعة وقال في القهوة ولا في البار ولا مسافر، يعني درتي كاع الاضراب. جلست قدام مقاطعات، جلست من 8 حتى 4، تجلس تم يجي المواطن داير الاضراب، انا جالس حداك هنا، ماشي مشيت نزها مع راسي ولا، ولكن مع ذلك الاساتذة الحمد لله وصلتوا، هما قلتوا مع التنسيقيات. اسيدي حنا اسيدي تيقولوا لكم اسيدي حنا ما تايقينش في هذيك النقابات. واش واحد شي التقاعد وباقي جالس ليا كرسي تيقول لي كيمثلني، ما غتدخلش للدماغ. شي تيقلب على التفرغ، شي تيقلب على، ولا شي تجيب لي واحد متقاعد وتيمثلني انا، غادي يمثل هذاك الاستاذ المسكين، هذاك المعلم اللي بالجبل اللي تيمشي واحد 12 كيلومتر ولا 20 كيلومتر على رجليه، اللي تينعس على الطاولات. اش غيمثل لي هذا؟ وخرج حنا الدولة ما كاينش اللي يولينا يدنا. هو ولا كيديك جلستي مع التنسيقيه ولا ما جلستيش السي وهبي؟ وانت جلستي معاه وزنا في الارض، شنو قلت بومبا وحدين وقلت تحل علينا في الفيستا ندوه صحفية تلح هكاك هكاك. هضرتي مع المواطن نهار الانتخابات، وصوتوا عليا وصوتوا عليا، ما صوتش عليا ندقكم ندير لكم هكا. هضرتي لا انت ولا غيرك، هكا هضرتوا، تتهضروا مع المواطن هكا. شي هاد الوقحه فين وصلتكم هكا؟ راه ممكن تشري الاتباع، ممكن تشري الاتباع، ولكن ما يمكنلكش تشري الاحباء، ما يمكنلكش. 2006 ان شاء الله جاية. خص المواطن يعقل على هادشي، وحتى تقول لي شدو، شد من عندك، والله لا تشي صوتي. انا بعدا نلقاكم تفرقوا 10 دراهم نشدها منك، صوتي والله لا شتيه. كما قلت لك راه ممكن تشري الاتباع، ولكن ما يمكنلكش تشري الاحباء. الناس تحبك، الناس تبغيك. السي وهبي، السي خنوت، السي استقلالي، الله ينفعنا ببركته بلا بركة. ثقف، راه خص الناس يحبوكم. السي بن كيران باقي تيخرج لنا بعد شي فيديوهات، انا قال لك ندمت ما حيدتش الغاز والطحين، انت حيدتي. ها هو زاد علينا 10 دراهم في البوطه. دابا احنا غنبداو في راس العام غنبداو نخلصو. هيك عطانا الملك واحد شي شوية، سيدنا الله ينصرو، عطانا واحد 10,000 ريال ولا 8,000 ريال الواحد، ها. والسي خنوش زاد علينا 10 دراهم في البوطه، و10 دراهم 2025 و10 دراهم 2026، وغادي طالعه تيحيدوها بالتي احسن. تهنى السي بن كيران، عاد تهنى مع راسك، تورطتك وباقي تتنتظر بالك ترجع للحكومة. ترجع للحكومة، حنا كاع الشيء لا رجعتي للحكومة اقسم بالله الا النص ديال الشعب غيخرج، ماشي النص، اكثر، غادي يخرج يجلس في الشارع. باقي ما تشكلاتش هذيك الحكومة اللي غتشكل، يجلسوا برا. باقي تحلف علينا. اللي مهم في هذا الشيء، أسوأ حكومة شفتها في حياتي، أقسم بالله العظيم، أسوأ حكومة. لا زيد لا مجي بكري. وهذاك الناطق الرسمي الله يعطينا ببركته، إلا عنده شي بركة أقسم بالله العظيم بالله، زايد وزايد في الكذوب وزايد في البهتان. كون عطيتو رئيس العدل، وزير العدل، عطيوه الناطق الرسمي حتى هو يعرف لها، هو لا هو يعرف لها حتى كثار منك انت. هذاك الا يخرج من مجلس الوزراء الندوة الصحفية، يحيد عليهم فيستا تما على الصحافة، تعطيه شي سؤال محرج الله تيفرعك، يشبع فيك بونيه تم. على اي الله راه فوق منكم. وهذا الشعب هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم، اقسم بالله العظيم الا ما تقاديتوش مع الاساتذة وما درتوش هذاك الشيء اللي بغاو، باقي ما عرفناش هاد البيانات اجلتو مع التنسيقيه، باقي ما فرجناش شي كاع. ما تصدعوا راسكم، الشعب راه وراهم وحدوا الباس، غدا بغدا غادي يخرجوا معاهم الشعب. اقسم بالله السي خنوش اسمع خالي يوصلوها لك، انت ما مساليش لهادشي. اقسم بالله العظيم بالله، انا قلتها في هذيك الخطرة في واحد الفيديو اخر، الا لقيت استاذ معلم مع الدراري ديال البيت الثالث ولا الرابع، يمكن غا صدفة، واحد الجمعة كنت خارج الجمعة ولقيتو بواحد الزنقة كيحرر لهم التمارين، كيصوب لهم التمارين. الشي الوطنية كي دايرة، تابع الدراري قدام باب ديورهم، جامع لي واحد 6 ديال الدراري ولا 7، وجالس واش يتصحح لهم ولا تعطيهم تمارين ولا يقول لهم ما تخدموا. وبقيت واقف تنتسناه حتى سالا. السلام عليكم، السلام، تبارك الله عليك، ما تدي الدراري المراجعة؟ قال لي لا، راه تيقراو عندي. واش غادي دير؟ قال لي ان شاء الله نخليو الدراري يضيعوا، اعطيهم. شتي الوطنية كي دايرة؟ قلت له تبارك الله عليك. قال لي كاين ما اكثر منهم. انا قال لي غلي معايا، انا تنعرفهم. قال لي تنعرف واحد المعلم الموتور ديالو تيدور على الدراري، داير معاهم الوقيته، كل groupe تيمشي عنده الموتور ديالو، هنا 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 حدايا هنا، تيدور على التلاميذ تيعطيهم تمارين. وها الوطنية كي دايرة، شي الوطنية كي دايرة، تتباع ما تتسرى، اللي فيه شي حاجة راه فيه. الله الوطن الملك مزروع عليه في صدرو. ستحاسبون ان شاء الله، غتحاسبوا على هادشي غدا امام الله في الدنيا وفي الاخرة. انا اذا طول الله عمري وبقيت حتى 2026، الا طول الله عمري وجات انتخابات، اقسم بالله داكشي غندير لكم ما عمركم ما درتوه، ثلاثة بكم، اقسم بالله العظيم. انتم غادي في الزناقه وتنبح انه ضريتونا بزاف. مطيشة راه 15 درهم السي رئيس الحكومة، البصلة 8 دراهم، بطاطا 9 دراهم هادشي رئيس الحكومة. الدجاج ما بقاش يوصل الدريوش هاد السي الحكومة، ما بقاش. اللحم ديال الدريوش هو هذا، ما بقاش يوصل. كاين الله سبحانه وتعالى عنده. اللوبيا راه 26 لا 24 درهم الأول. نتوما غاديين بين الجزائر نقلبوا على اللوبيا غنتصوروا معاها. دابا باش فايداكم هاد الحكومة ديال الجزائر، راه حنا واحد القضية اللي كاينه، انت وجيبك خرج كلشي كاين في السوق، كلشي كاين في السوق. الفرق اللي بيننا وبين هاد الجيران السوء اللي عطانا الله، هذا هو الفرق. هما ما عندهمش، ما موجودش. حنا موجود، حط يدك. ايوا الله يرحم على الدولي، تتجرونا تجرو مسكين الدريوش يدخل ولادو للتعليم الخاص باش ما بغيتو. داودي قال لهم اللي عنده فلوس يقري ولادو، ضربوا يدكم من جيبكم. قال لك ضربوا يدكم لجيبكم، اللي بغى يقري ولادو ضرب يدو لجيبو. قال لك تيسجل عليكم التاريخ ان شاء الله الرحمن الرحيم، تيسجل عليكم التاريخ، كل واحد غيتحاسب. دابا المشكل تحاسبوا على جوج خطر، غدا امام الله وغتحاسبوا حتى في الدنيا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما عرفتش كنت بغيت نقول كاع. تلفتونا وديو شكوى بكم الله، بغيت تردوا، ولكن الحمد لله بغيت تردوا المعلم او الاستاذ ما تكونش عنده اهمية في المجتمع، بدلوه. لانه كان قالها واحد، كان قالها واحد الشاعر، قال لي يا سيدي بلاتي والله ما عرفت فين هي. على أي قالك إذا أردت أن تهدم الحضارة شعب عليك بثلاثة. الأولى ما غنقولهاش لأنه، والثانية والثالثة غنقولهم. قال لك إذا أردت أن تهدم حضارة شعب عليك بثلاثة. ثانيا الهدم التعليم، عليك بالمعلم أن لا تجعل له قيمة في المجتمع، وقلل من إمكانياته حتى يحترقونه الطلبة. شنو بغيت ديرو؟ الطلبة اللي تيقريك يحتقروه. هادشي اللي غادي بغيتو توصلوه نتوما. وكيف تسقط القدوات؟ عليك بالعلماء المفكرين، اطعن فيهم واسجنهم، طعن فيهم واسجنهم قليل وقلل من شأنهم، وشكك فيهم حتى لا يسمعونه أحد ولا يقتدي بهم أحد. شي دايرين المفكرين والصحافة الشرفاء راهم في الحبس مساكن. هادي وحتى اللي بغى يفكر يخرج برا مسكين عاد يفكر يواجهكم. لا دابا هاد الاخوان دابا كلهم اللي في الخارج جالسين يطعنوا فينا من اللور القدام، واخا ما خصها تكون، لأن هذا الوطن، هذا هذه بلادك. جلس هنا طعن فيهم هنا، حتى إلا قدر عليك الله تمشي للحبس كتب عليك الله. خرجتهم نتوما إلا فيهم شي بعضي حيدتو لهم السكاتة، كانوا تيرضعوا حيدتو لهم الرضاعة ومشاو. الله الله أكبر. فهمتوا الإخوان؟ قدر الله وما قدر، وإن شاء الله الرحمن الرحيم هادشي غيدوز، هادشي غيدوز، غيبقى معاولة. خذ فهمتي، خذ المال، خذ، خلي لي الوطن. انا تقيسنيش في الوطن ديالي، تقيسنيش في الوطن ديالي. الملكية الحمد لله اللي جا معانا، يا رب حمدك وشاكرك. تا واحد فيكم ما يفكر في شي هواتك حال ولا شي، خليو هاد الشعب الحمد لله، ديروا ما بغيتو. شنو غنقولوا؟ ها سيدنا رمضان جاي، شنو؟ ومع ذلك غنصوموا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نتقاتلوا باش ما عطى الله الرحمن الرحيم، والله ياخذ فيكم الحق، اللهم تعالى ياخذ فيكم الحق. ودي حكومة الكفاءات قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.